لأنك سرت لي عونان وبزل جناحيك أبتهج التحقت نفسي وراءك ويمينك عضادتني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافر الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبط للسعادة أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد أليلويا أبوى الرجل الذي لم يسلق في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاط لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس لكن في نموس ربا إرادته يلهج نهارا وليلا فيكونك الشجرة المغروسة على مجار المياه التي تعطي صمرها في حينه وورقها لا ينتسر وكل ما يصنعه ينجح فيه ليسوا كذلك المنافقون ليسوا كذلك لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجل أرضي فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاط في مجمع صدكين لأن الرب يعرف طريق الأبرار أما طريق المنافقين طريق المنافقين فتوبى أهل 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 لماذا ارتقت الأمام وتفكرت الشعوب بالباطل قام ملوك الأرضي وتأمر الرؤساء معا على الرب وعلى مسيحي قائلين لنقطع أغلى لهم ولنطرح عنا نيرهما الساكن في السماوات يضحكوا بهم والرب يستهزئوا بهم حينئذ يكلمهم بغضبه وبركزه يرجفهم أنا أقمته ملكا على صيونا جبلي كدسه لأكرز بأمر الرب الرب قال لي أنت ابني وأنا ليوم ولدته سلني فأعطيك الأمام مراسك وسلطانك إلى أقطار الأرضي لطرعاهم لطرعاهم بقضيب من حديد ومثل آنية الفخاء تصحقهم بل الآن أيها الملوك فهموا تأدبوا يا جميع قضاة الأرض أعبدوا الرب بخشيتين هللوا له برعدتين إلزموا الأدب لأن لا يغضبوا الرب فتضلوا عن طريق الحق عندما يتقط غضبه بسرعة طوبى لجميع المتكلين عليه أذلوا يا رب لماذا قصر الذين يحزنونني كثيرون قاموا علي كثيرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإله أنت يا رب أنت ونصري مجدي ورافعوا رأسي بصوتي إلى الرب صرخت فاستقاب لي من جبلي كدسه أنا اتجعت وانمت ثم استيقظت لأن الرب ناصري فلا أخاف من ربوات الجموع المحتي نبي القائمين علي كم يا رب خلصني يا إلهي لأنك ضربت كل من يعاديني باطلاً أسنان الخطى صحقتها للرب الخلاص وعلى شعبه براكته أبت أبت وتستجبت لي يا إله بري في الشدة فرقت عني طرأف علي يا رب وإسمع صلاتي يا بني البشر حتى متى تسكنوا قلوبكم لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب اعلموا أن الرب قد جعل قدسه عجبا الرب يستجيبني إذ ما صرخت إليه اغضبوا ولا تخطئوا الذي تقولونه في قلوبكم الدموا عليه في مضاجعكم اسبحوا سبيحة البر وتوكلوا على النام كسرون يقولون من يرينا الخيران قد أضاء علينا نور وجمك يا رب أعطيت سرورا لقلبي أوفر من الذين قصرت حمطتهم وخمرهم وزيتهم فبالسلام أطجع أيضا وأنام لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجال أغضبوا يا رب أغضبوا يا رب لكلماتي واسمع صرائي اسغي إلى صوت البطي يا ملكي وإلهي لأني إليك أصلي يا رب بالغدات تسمع صوتي بالغدات أقف أمامك وتراني لأنك إله لا تشاء الإسم ولا يساكنك من يصنع الشر ولا يسبت مخالف النموس أمام عينيك يا رب أبغط جميعا فاعل الإسم وتهلك كل الناطقين بالكذب رجل الدماء والغاش يرزله الرم أما أنا فبكسرتي رحمتك أدخل بيتك وأسجدوا قداما هيك القدساك بمخافتا اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي سهل أمامي طريقاك لأن ليس في أفواهم صدك باطلون هو قلبهم حنجرتهم كبرون مفتوحون وبألسنتهم قد غشون فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤمراتهم وككسرت نفاقهم أستأصلهم لأنهم قد أغضبوك يا رب وليفرحوا وليفرحوا جميع المتكرين عليك إلى الأبن يصرون وتحل فيهم ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك لأنك أنت يا رب بارك تصديك كما بترسل مصرتي كلا التنا أغلبوك يا رب يا رب لا تبكتني بغضبك ولا تؤدبني بصغطك ارحمني يا رب فإني ضعيف اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا وأنت يا رب فإلى متابت عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك لأنه ليس في الموت من يذكره ولا في الجحيم من يعترف لك تعبت في تنودي أعوم كل ليلة سريري واتب دموعي أبل فراشي تعقرات من الغضب عيناي شاخته من سائر أعدائي ابعدوا عني يا جميع فعلي الإسمي لأن الرب قد سمع صوت بكائي الرب سمع تضرعي الرب لصلاتي قبل فليخزى وليطرب جدا جميع أعدائي وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا أهل الرب أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات من أفواه الأطفال والردعان هيأت سبحان من أجل أعدائك لتسكتا عدوان ومنطقما لأني أرى الزموات أعمال يليك القمر والنجوم أنت أسستها من هو الإنسان حتى تذكره أو ابن الإنسان حتى تفتقده أنقصته قليلا عن الملائكة بالمجد والقرامة وقته وعلى أعمال يديك قمته كل شيء أغضعت تحت قدميه الغنم والبقر جميعا وأيضا بهايم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها أغلسني يا رب فإن البارة قد فنى وقد قلت الأمانة من بني البشر تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطنة شفاه غشة في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا يستقصن الرب جميع شفاه الغاشة واللسان الناطق بالعزائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا فمن هو ربون علينا من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين الآن أقوم يقول الرب أصنع الخلاص عرانيتان كلام الرب كلام النقي في الضطون محمد مجربة في الأرض قد صفيات سبعات أضعاف وأنت يا رب تنجينا وتعفزنا من هذا الجيل وإلى الضهر substrate المناثكون حولنا يمشون مثل ارتفعك أقسرت أعمار بني البشرة أهللويا إلى متى يا رب تنساني إلى الإنكضاء حتى متى تصرف وجهك عني إلى متى أردد هذه الماشرات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النهار كله إلى متى يرتفع عدوي علي انظر واستجب لي يا ربي وإلهي أنر عيني لألا أنا ما نوم الموتى لألا يقول عدوي إني قد قويت عليه الذين يحزنونني يتهللون إنا أنا زللت أما أنا فعلى رحمتك توكلت يبتهجوا قلبي بخلاصك أسبح الرب المحسن إلي وأردده لإسم الرب العالي ألب يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحلُّه في جبل قدسك قدس كان السالك بلعب في الطريق والفاعل البر المتكنم بالحق في قلبه الذي لا يغش بلسانه ولا يصنعه بقريبه سوءا ولا يقبله عارا على جرانه فعلى الشر مرزول أمامه ويمجد الذين يتقون الرب الذي يحلف لقريبه ولا يغضر به ولا يعطي فضته بالربا ولا يقبله الرشوة على الأبرياء الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الأب ألفزني يا رب فإني عليك توكلت قلت للرب أنت ربي ولا تحتاجوا إلى صلاحي أظهر عجائبه لكدسي الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته كصرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر لا أجمع مجامع من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي الرب هو نصيب مراسي وكأسي أنت الذي ترد إلي مراسي حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة وإن مراسي لسابت لي أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنزرني كل يتايا تقدمته فرأيت الرب أمامي في كل عين لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكنوا على الرجاء لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا قد عرفتني سبل الحياة تملأني فرحا مع وجهك البهجة في يمينك إلى الإنكداء أهلا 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 السموات تحدثوا بمجد الله والفلك يغبر بعمل يديه يوم إلى يوم يبد قولا وليل إلى ليل يظهر علمان لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم في كل الأرض خرج منطقهم وإلى أقصص مسكونتي بلغات أقوالهم جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره يتهلله مثل الجبار الذي يسرع في طريقه من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء ولا شيء يختفي من حرارتها نموس الرب بلا عيبين يرد النفوس شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال فرائد الرب مستقيمة تفرح القلب وصية الرب مضيئة نير العينين عن بعد خشية الرب زكية دائمة إلى أبدي الأباد أحكام الرب أحكام حق وعادلة معان شهوة قلب مختارة أفضل من الزهب والحبار الكثير السمن وأحلى من العسل والشان عبدك يحفظها وفي حفزها سواب عظيم الهفوات الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترى يا رب طهرني ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي فحينئذ أكون بالعيب وأطنق من خطية عزيمة وتكون جميع أكوال فمي وفكر قلبي مردية أمامك في كل حين يا رب أنت معيني ومخلصي أتغلو ليك يا رب رفعت نفسي يا إلهي عليك توكلت فلا تغزني إلى الأبان ولا تشمتوا بأعدائي لأن جميع الذين ينتظرونك لا يغزونك ليغزى الذين يصنعون الإسم باطلا اظهر لي يا رب تركاك وعلمني سبولك اهدني إلى عدلك وعلمني لأنك أنت هو الله مخلصي وإياك انتظرت النهار كله اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك لأنها سابدة منذ الأزل خطى يا شبابي وذهلاتي لا تذكر كرحمتك اذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب الرب صالح ومستقيم لذلك يرشد الذين يخطؤون في الطريق يهدي الودع في الحكم يعلم المدعاء طرقي جميع طرق الرب رحمة وحق لحافز عهده وشهداته من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيتي لأنها كثيرة دون من هو الإنسان الخائف الرام يرشده في الطريق التي ارتضى نفسه في الخيرات تسبن ونسله يا رسول الرب الرب عز لخائفي واسم الرب لأطقي يائه ولهم يعلن عهده عيناي تنظراني إلى الرب في كل حين لأنه يكتذب من الفخ رجلي انظر إلي وارحمني لأن ابن وحيد وفقير أنا أحزان قلبي قد كصرات أخرجني من شلائدي انظر إلى زل وتعبي واغفر لي جميع خطايا انظر إلى أعدائي فإنهم قد قصروا وأبغضوني ظلمان احفظ نفسي ونجلي لا أغزى لأني عليك توكلت الذين لشر فيهم والمستكمون لسقوبي لأني انتظرتك يا رب يا الله انكز اسرائيل من جميع شدائد شدائد الرب نوري وخلاصي ممن أخاف الرب حسن حياتي ممن أجزع عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي مضايكي وأعدائي عصروا وسقطوا إن يحارب نجيشون فلن يخاف قلبي وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن واحدة سألت من الرب وإياها ألتمس أن أسكن في بيت الرب قل لأيام حياتي لكي أنظر نعيم الرب وأطفرسه في هيكله المقدس لأنه أخفاني في خيمته في يوم شدتي سطرني بستري مزلطه وعلى صغرة رفعني والآن هوزا قد رفع رأسي على أعدائي طفت وزبعت في مزلطي زبيحة التهليلي أسبح وأردل للرام استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمسوا لا تهجب وجهك عني ولا تنبسوا بغضبين عن عبدك كل معينا لا تغزني ولا ترفضني يا الله مخلصي فإن أبي وأمي قد تركاني وأمر رب فقبلني علمني يا رب طريقك واهدني في سبيل مستقيم من أجل أعدائي لا تسلمني ما تسلمني إلى أيدي مضايكيا لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلمان وأنا أؤمن أني أعاين أني أعاين خيرات الرب في أرض الأحيان انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك وانتظر الرب بغض أني أعاين أعاين يا رب يا الله إلهي إليك أبكر لأن نفسي عطشات إليك يشتاق إليك جسدي في أرض مغفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأرى قوتك ومكداك لأن رحمتي أفضل من الحياة شفتي تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الابتهاي نبارك اسمك يا رب كنت أذكر على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردل لك لأنك سرت لي عونا وبزن جناحيك أبتهج التحقت نفسي وراءك ويمينك عضلتني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للسعالي أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلفوا به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسدون أليلويا يطرأف الله علينا ويباركنا وليظهر وجه علينا ويرحمنا لتعرفوا في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصا فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب كلها لتفراح الأمم وتبتأيك لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب جميعا الأرض أعطت سمرتها فليباركنا الله شكرا